بعد ما شاركت معكم كيفاش فسخت اللوز في تhermomix، دابا غنشارك معكم كيفاش قليت اللوز في thermomix. اول حاجه كنت وجدت بلابليكاسيون في التليفون كوكيدو الموندراس فريتاس. كيفاش نقلي اللوز بالاسبانيول بعد ما بدلت الفلتر. الا كنتو مهتمين خليو لي دي كومونتير، ندير لكم فيديو نوريكم كيفاش بالضبط كيفاش تبدلوا لو فلتر وتقادوا كلشي. المهم مشيت لمي فافوري، جبت لا روسيت، درت 80 غرام ديال الزيت، ومن بعد مشيت لداك اللوز اللي فسخت قبل في التhermomix اللي خليته نيت كينشف في السوبالان، ما خليتوش مده طويله. المهم غير نشف واحد شويه وصافي. هنا كان عندي اكثر من 200 غرام، انتم غادي تشوفوا في الميزان غدا طالعه في تقريبا 260 غرام. فلهذا زدت شويه ديال الزيت باش يلقى فين يتقلع على خاطره. هنا لا روسيت اللي متبعين هي اللوز مالح مقلي، فهنا طلبوا منا المليحه اختياريه، بغيتو ديروها ديروها على حساب شنو بغيتو ديروا بداك اللوز. هنا ليطاب المهمه هو انه كيطلبوا منا نديروا لو كوفركل او تمبيراتور. هاد لاكسيسوار اللي كيمشي الي اوفير نهار كتشريو تhermomix. شوفوا باش زوين، كلشي مرسوم واخا راه لا لونغ اسبانيول اللي انا ما كنفهمهاش، ولكن واخا ما يكونش عندنا الوقت واخا ما نكونوش كنفهموا كنتبعوا غير الصور وكنمشيو معاهم. قليل بزاف فين غتستعملوا. غنشرح لكم بالزربه علاش. لا طومبيراتور ماكسيمال ديال تhermomix هي 120 درجه. ملي كتكونوا دايرين الكسكاس كديروا لا طومبيراتور فاغوما. غير هي ملي كتكونوا كديروا اون روسيت من الكوكيدو كيوصل التhermomix حتى ل 160 درجه. اكسسوار كتستعملوا غير فاش كتكونوا متبعين اون روسيت كوكيدو. ونرجعوا دابا للوز ديالنا. درتو 12 دقيقه الاولى، وبما انه انا لا كونتيتي كانت اكثر من 200 غرام فزدت واحد 4 دقائق اخرى. وها هو اللوز ديالي من بعد 16 دقيقه في المجموع على حساب الكميه اللي درت. كان موجود بنين مقرمل، عرفتوا واحد الريحه عاطيه بحال الريحه اللي كنشمو حدا مول الزريعه ملي كندوزو من حداه. المهم دابا اللوز ديالي موجود، غادي ندوزو للمرحله الاخرى باش غنوجدو الصفوف بالتhermomix. خليكم معايا، السلام عليكم.